تعتبرونها للمنطقة، خلينا نعتبرها للحسين. غير احنا نقول احنا غير حسين ما عندنا وسيلة. احنا نريد نطلب هذا الشهر، هاي 10 محرم نريد هذا الشارع كامل. اذا اللجنة يومية ساعة مطلعه الصبات، ساعة مطلعه الحدد، ساعة مطلعه الحواف، ساعة مطلعه، ليش ما تعطون هني كلهن؟ ليش؟ هي غير كل من يريد، كل من يدن النار القرصته. زين انتم كلكم ابناء منطقة، اول فقره فعلوا الحساب. هاي مال محمد صالح العراقي نزلوا علي، انا تلقوني مشارك الصفحة مالته وعلقوا وكتبوا تعليقات، ودعتك ما يظلم شخص عندهم قسما بالله، بس الحواش. ومن قولت السيد محمد صدر من حول حواشي ما حواشي. كم يا بصري العبارة، خلي وين ما توصل توصل. كلمة الحق ماكو احلى منها. هسه انا امشي بالشارع مرتاح وضميري مرتاح وعقلي مرتاح بالعباس، ومشيت شلون شقاوتي؟ ليش؟ ما ساكت عن حق ولا عن ظلم ولا عن اضطهاد. شكو مظلوم داخل منطقتي اشعر بانه الظلم الي. قال الشيخ حسين محمد الله يحفظه، قال هسه ليش ما نتجسس؟ اكو تجسس للشيطان واكو جواسيس لله. اكو لا ماكو؟ عم احنا خنصير جواسيس لله سبحانه وتعالى. هذا الحساب الفيسبوك فعلوا ونشروا هذا الشارع. اذا تشوفونا نسوي بث مباشر انه هذا الهم، سبحان الله الفيسبوك ما بي فلوس، ما بي فلوس، يعني حتى لو يصعد يصير 10,000 18,000 ما بي فلوس. بس انتم فعلوا الحسابات. كون احنا باكر عقبه ما يتجرأ علينا مسؤول ويقول اقدر انطي برمانه، يظل يرجف، يظل يخاف، غصبا ما عليه يخاف. صوت الشعب اقوى من صوت الطغاة. سيد محمد باقر الصدر اعلى الله مقامه. زين سيد محمد الصدر بعاهد صدام. زين اسال ابوك واسال ابوي، بيني وبينك العباس يخافون من الحايط، يقول الحايط عنده ذان، هو جبن جبن عمي خوف. اجى سيد محمد الصدر قال نطالب بالكهرباء. سيدنا انت وينك وين الكهرباء؟ قال لا هذا مجتمع وانا من المجتمع. سوى السيد حط رقبته ورقبه ولاده، علما غير انه غير حتى احنا نتحرر. زين احنا بزمان ديمقراطية ودستور يكفل الحرية والمسؤول خادم للشعب وروية باتك ما شاء الله، خويا كل واحد عنده 3 قصور وعنده 7 مزارع وعنده حسابات بالخارج، والسويد هاي اللي انحرق بها القران الكريم. حتى لا انسى احنا كلنا قرانيون وكلنا حسينيون، شجما واستنكارا لمن تجاوز على حرمه القران. الى السيد محافظ ميسان المحترم، شوف شلون كلام يعني لطيف. السيد قائم مقام قضاء العمارة المحترم، السيد مدير البلدية السيد مدير بلدية العمارة المحترم، السيد مدير مجاري ميسان المحترم، السيد مدير ماء ميسان المحترم، السيد مدير دائرة توزيع كهرباء ميسان المحترم. هذول اسمعني بوي. الموضوع تردي الخدمات في منطقتي ابو رمانه والعوفيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الآونة الأخيرة أصبح تردي الخدمات واضح للجميع، وهناك تقصير من قبل الحكومة المحلية للمنطقتين والتي تتكون من 5 أحياء: حي الخليج وحي الباقر وحي الأمير وحي المنتظر وحي الرسول، ويسكنها أكثر من 30,000 نسمة. صار لزاما علينا يا هم احنا ذول المتظاهرين ان نفترش الشوارع ولا نسمح بهكذا ظلم واضح. وخلال الساعات القادمة ان لم تكون هناك اي استجابة من قبل الحكومة المحلية سنتظاهر امام الدوائر المعنية على الجهات ذات العلاقة الاسراع باكمال المشاريع والخدمات المتلكئه، واهمها الاتي. يا ان المشاريع والخدمات اسمعون، اسمعني ابوي. اولا شارع السايدين الرئيسي، شارع الطاقة بلوتنا الكبيرة هذا. ثانيا شارع السايدين، شارع العوفيه بعلي بن ابي طالب، من يصير مطر لو طق المجاري يجيب لك بلم وما شاء الله واغرف بيه على راحتك. زين شارع 20 الموازي لشارع الطاقة هذا اللي ورانا، وكالاتي نفس الشيء. انقطاع الماء في اوقات مستمرة دون وضع اي خطه لخدمة المواطن من اهالي برمان العوفيه طبعا. انقطاع الكهرباء في اوقات مستمرة دون وضع اي جدول للترشيد خدمة للمواطن. انسدادات مستمرة في مياه الصرف الصحي دون اي مبرر مما يسبب تلوث البيئة. 7، عدم رفع النفايات من الشوارع الرئيسية والافرع الداخلية مما يسبب تلوث في البيئة. لفيف من ابناء منطقتي ابو رمانه والعوفيه. اكراما لهذا البيان المتواضع بالمطالب البسيطة والقليله، صلوا على محمد وال محمد ويا اعلى صوتكم.